السلام عليكم. مرحبا بكم في قناتي. هنا اليوم راح ندير ان غاتو دانيفرسير وشوكولا، وصفه سهله وبسيطه وبمقادير جد بسيطه وتفرحوا بها ولادكم. هنا واش عندنا كاس حليب، كاس سكر، نص كاس زيت، عندنا 5 بيضات، هي نورمالمون 4 باسكو كي البيض صغير درت 5، هي نورمالمون 4 بيضات كبار وهادي درت 5 كي جاو صغار. وعندنا زوج كيسان فرينه مع نص كاس تاع كاكاو، هايليك مع نص كاس تاع كاكاو. وعندنا زوج باكيات لا لوفور، زوج باكيات خميرة الحلوى، صيرتهم كامل غربلتهم وخلطتهم هكذايا. وعندنا قرصه تاع الملح. الحاجه الاولى اللي نديروها البيض والسكر نطلعوهم مع القرصه تاع الملح، دوك نطلعوهم ونديرو تاني لافاني. فوالا راني زدت لافاني، دوكا نطلعوهم بالباتور ومن بعد نكملوا الوصفه. فوالا بعد ما طلعتهم نزيدوا نص كاس تاع الزيت هو الاولاني، نزيدوا نضربوا شويه ومن بعد نزيدوا الحليب. دوكا نزيدوا الحليب، فوالا نزيدوا نضربوها. دوكا نبداو نديرو الفرينه، بصح بعد قبل ما نبداو الفرينه راني انا كنت وجدت لو مول اللي راح ندير فيه، درت له الزبده ودرت له لا فارين وحطيته في جيب وشعلت الفور. بيان سور دائما قبل ما تبداو اي غاطو ولا الفور هو الاولاني تشعلوه، لازم يسخن مليح. والبسكوي دائما المول توجدوه من قبل. بور البيض دائما بدرجه حراره الغرفه، الا ما وجدتوش من قبل كيما العاده ديروه في الماء سخون، خلوه يدفى في الماء سخون وخدموا به. دوكا نبداو نديرو لا فارين ونضربو بالباتور، ما كان له نديرو بيدينا هادي باسكو فيها الزيت والحليب. فوالا بالباتور ونبداو نديرو لا فارين بلا هاد المزيج تاع الفرينه والكاكاو ولا لوغور حتى نكملو كامل الفرينه. دوك نحكمو المول تاعنا ونديرو نصف الكميه تاع لاباط. فوالا نديرو نصف الكميه، هتكون نديرو الكميه كامل راح يجي البسكويت تاعنا بزاف داخل ثقيل. نديرو نصف الكميه باش تجي هاد الطبقه تجي خفيفه وتطلع تمتم. دوك نديرو هذه طيب، كي طيب نديموليوها ونزيدو نعاودو نديرو الفرينه ونديرو الزبده ونديرو الفرينه في المول ونعاودو نديرو لاباط دوزيام اللي قعدت لنا هاديه ونطيبوها ومن بعد نديرو لو مونتاج تاع الكاطو. فوالا لو بسكوي تاعنا راهو طاب. فوالا راني قسمتو الطبقات، كل خبزه قسمتها على زوج. فوالا دوكا نبداو في المونتاج تاعنا. قبل ما نبداو المونتاج نوجدو لو سيرو اللي راح ننبيبيو به هاد لو غاتو ديالنا باش ما يجيش ناشف. واش درت؟ 2 مغارف سكر و2 مغارف كاكاو. نتوما ماذا بيكم ديروا سكر كلاص، انا ما واش متوفر عندي درت سكر عادي. واش نديروا له شويه ما دافي هكذايا ونحركو بالفوي حتى يذوب كامل. فوالا هاني كيفاش ولا لو سيرو تاعنا بالكاكاو. لازم يذوب السكر كامل. علاش قلنا الماء دافي؟ باسكو الكاكاو ما يذوبش في الماء بارد، صافي لازم ندفوه بالماء شويه باش يذوب هكذا باش نبيبيو به الكاطو ديالنا ويجي مويلو. فوالا الديكور تاع لو غاتو ديالنا واش نسحقو شوكولاته الطلي، لا ما نوجدو لا كريمه لا والو، حاجه سهله مهله. عندنا شويه كاوكاو ملحي خشين ولا كيما حبيتو، ولا اللوز ولا المكسرات اللي عندكم. عندنا هادو لي سيجار، عندنا لي بول هادوما تاع شوكولا، لو سيرو هذا اللي بريباريناه، وعندنا شويه شوكولا ندوبوها ما نزيدو لها والو. وعندنا هاد لي جوي انا راح ندير شغل ان شونتيي. فوالا وعندنا الكاكاو نسحقوه تاني وصفايه مغرفه صغيره. فوالا ونبداو دوك التزيين تاع الكاطو ديالنا. بون الحاجه الاولى اللي نبداو بها هي الطبقه التحتانيه تاع الكاطو، هي اللي تجي من تحت هكذايا. دوك واش نديرو
نبيبيو غير شويه شويه، ما تكتروش باش الكاطو يجي متماسك. فوالا غير شويه شويه. هاد لو سيرو تاع الكاكاو يجيب بنين بزاف بزاف، راح تجي الكاطو تاعنا يجيب فريمون شوكولا 100%. هكذا فوالا، سورتو لي بوردور يجو ناشفين نشربوهم. علاش انا درت البابي سولفوريزي من تحت؟ باش ما يتخمجليش لو بلان دو طرافاي ديالي. هكذا دوكا واش ندير لهادي شوكولا الطاليه هاديه؟ واش ندير لها؟ نزيد لها هاد المكسرات باش تعطينا ان كروستيون لداخل. فوالا نخلطوها مليح مليح ونديروها نفرسيو بها لو غاتو ديالنا. فوالا دوك نديرو كميه تاع الشوكولا، ما تكتروش، غير قسمه تيطاليو برك شويه هكذا، ونيطاليوها بلا سباتول. شوفوا هنايا نسحقوا شويه مسكوتشو شويه مفتت هكذا، نحو من القلب من الداخل، نحو شويه قيس 3 مغارف كبار ولا، باش نديكوريو به لو بسكويت تاع لو غاتو ديالنا. دوك نبداو في تزيين لو غاتو. واش درت شويه لا شانتيي باش نكوفريو الغاتو ديالنا. قيس فنجال تاع قهوه، اون دوز تاع لا شانتيي، اون دوز تاع الماء بارد، وندير لها الكاكاو باش تعطينا هذا اللون. فوالا دوك نبداو نديكوريو لو غاتو. ماشي شرط يكون متساوي، وعلاش؟ باسكو هذا كيما قلنا سي شانتيي، صافي الارض تجي معوجه، تجيك شغل محفره. فوالا نكوفريو كامل الكاطو ديالنا بيان سور. وهنا نديرو البابي سولفوريزي تحت لو غاتو باش ما توسخش هذيك الكرتوناني من تحت. فوالا دوك حتى نكمل كامل ونعاود نولو. شوفوا كيفاش نعوجو شويه الارض باش تجي محفره. شغل هنا نديرو اون اوتور، نديرو شغل طلعه هكايا، شغل الجبل هكا صغير، ونخربشو الحاله باش تبان الارض شغل محفره وكامل. فوالا هذا هو حالة الشونطي. دوك حنا واش نديرو باش نغلفو الارض تبان بالتراب؟ نديرو الكاكاو في صفايه ونغلفو كامل هاد لا سيرفاس. فوالا هكذايا تبان الارض كامل مغنطقه. انا واش درت؟ شريت هذا لو بتي كاميون، بعد بيان سور ديزانفيكتيه كامل، وجبت هذا لو بتي بونوم من لي ليغو تاع ولادي. فوالا باش نديرو به. هدايا البسكوي قلت لك كيما قلت لكم لازم تفتوه باش يبان كي التراب. دوك واش نديرو؟ هادو لي سيغار نغطسوهم هكذا في الشيكولا ونلصقوهم هكذا، وحده طويله وحده قصيره، كي شغل هاي تكوفري هاد البوطوات يكوفريو لو شونتيي هذا تاعنا. فوالا دوك نكملو كامل هكذايا توتو. وشوفوا وين درت هذا البسكوي، درتو شغل كلي راهو جبل صغير. فوالا دوك نكمل هكذا ونرجع. دوك راني كملت كامل هادوك شغل القصب. دوك نديرو هذا التراب، زعما التراب بارتو كاين تراب. فوالا كومه تاع التراب. فوالا
وهذا لو بتي كاميون تاعنا واش نديروه كي شغل راهو يرفد في التراب هكذايا هكذا فوالا. وهذوك الحبات زعما الحجر تاني راهو معاه. كل وحده والابداع ديالها. فانا درت لكم هكذايا كل وحده واش تحب ديكوري فوالا. اما الحجر راهو باختو حجر مع التراب. هذه هي بالك برك هادو يطيحوا. هدايا دوك نكمل ونرجع باش ما نطولش عليكم الفيديو. فوالا لو غاتو ديالي. شوفوا كيفاش راني كملت له لا ديكوراسيون. شغل ان شونتي راهي الحاله مهروده كامل. مسكين الراجل هذا مبايش كاع كيفاش راح يدير. فوالا الحجر هادو لصقتهم شويه شوكولا ودرت دي بتي غادجيت هكا من لي ليغو تاع ولادي. دوكا واش نديرو حنا واش راح ندير باسكو هاد لي سيغار يقدروا يطيحوا. انا واش ندير لهم نربطهم بحاشيه هكذايا فوالا هكذا نزيرهم مليح باش ما يطيحوش ونديرو ان نو. فوالا لو غاتو ديالنا الي فيني. شوفوا كيفاش سبودريت شويه كاكاو فوق الكاميون فوق الراجل باش يبان زعما التراب هكذا راهي الدنيا مغبره كامل. فوالا وكل وحده وكيفاش تقدر تبدع في هذا لو غاتو. انا عطيت لكم الفكره. وشوفوا هادو لي بتي با تاع الراجل كي راح للكاميون. فوالا هذا جات وجا لا ديرنيير مينوت راني زدتو. شوفوا كيفاش جا. هذا اللي طبع التراب. ان شاء الله هيكون عجبكم لو غاتو ديالي هذا. شحال شباب انا عجبني. ان شاء الله تعجبوا مول لانيفرسير. ان شاء الله تعجبوا. نقولوا له جويز انيفرسير. وانتوما ما تنساوش تابونيو وتبارطاجيو لا فيديو الا عجبتكم بيان سور. وما تنساوش لايك وابوني وديروهم كاع. فوالا. السلام عليكم.